السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كوير. في هذه الحصه هذه ان شاء الله نشوفوا التمرين رقم 6. قبل ما ندخلوا للديفلوبمون ليميتي او فوازيناج واحد العدد كيخالف زيرو او فوازيناج بلس لانفيني ولا لانفيني عامه. اذا بالنسبه لاول فونكسيون تاعنا هي اف دو اكس. بعدا قال لك ديتيرميني لو ديفلوبمون ليميتي à l'ordre 4 au voisinage de 0 de la fonction suivante. يعني اول فونكسيون تاعنا سماها ب اف دو اكس. قال لك بلي هي ليكسبو ديال لاغك طونجون اكس على اكس. انا لاحظتي لاغك طونجون، لاحظ معايا لاغك طونجون حطيته لك هنا في الاول. علاش؟ حيت في الحصه السابقه شفنا التمرين 5. التمرين 5 شنو كان فيه؟ كان فيه لاغك طونجون لاغك سينوس وفوازيناج زيرو الوغ ان شحال كتساوي 5. ياك هي هذه كان خرجت لنا، يعني يكفي انك ترجع الحصه السابقه تشوف كيفاش جبدناها. انا نجي نحطها ديريكت، ولكن انت تقول لي هنا راه عندنا فوازيناج زيرو الوغ ان شحال كيساوي تما شحال عندي 4. وانا هنا عندي الوغ فوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي 5 حيت انا بتيتوت اكس اس 5. غنقول لك بلي هذه راه عاد تفيدنا دابا. علاش؟ حيت عندي الارك طونجون مقسوم على اكس. بتيتوت اكس اس 5 على اكس شنو هي؟ هي بتيتوت اكس اس 4. يعني اجي نشوفوا الديفلوبمون ليميتي ديال الارك طونجون اكس على اكس وفوازيناج زيرو الوغ ان شحال كتساوي 4. صافي الوغ ان كتساوي 4، يعني هنا مقسوم على اكس. فاصلا انا غنحتاج الديفلوبمون ليميتي ديال ارك طونجون وفوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي 5 باش ملي نقسموا على 4 تولي، باش ملي نقسموا على اكس تولي وفوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي 4. اذا هذا كامل غنقسموا على ايش؟ على اكس. هنا اكس على اكس هي 1. هنا ناقص اكس اس 3 على 3 على اكس هي ناقص اكس او كاري على 3. هنا اكس اس 5 على 5 على اكس هي اكس اس 4 على 5. وهنا بتيتوت اكس اس 5 على اكس هي بتيتوت اكس اس 4. يعني كينزل لوغ، ملي كنقسم على اكس ملي كنضرب في اكس كيطلع. اذا هنايا هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال لاك طونجون دو اكس سور اكس. اذا دابا الفونكسيون اف دو اكس كي غادي تولي ليا، غادي نعوض هذا الديفلوبمون ليميتي ديال لاك طونجون. اذا بالنسبه للفونكسيون اف دو اكس اللي عطاني شنو هي ليكسبو لاك طونجون دو اكس على اكس. الديفلوبمون ليميتي ديال لاك طونجون دو اكس سور اكس وفوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي 4 راه درتها. يعني هنايا هي الاكسبو ديالاش غنعوض لاك طونجون دو اكس سور اكس باش بالديفلوبمون ليميتي ديالها اللي هو 1 ناقص اكس او كاري على 3 زائد اكس اس 4 على 5. وهنا بلس بتيتو ديال اكس اس 4. واش هنايا داك العلاقه ديال ليكسبونونسيال يمكن لي نطبقها حيت كنعرف الديفلوبمون ليميتي ليكسبو حيت هو راه فونكسيون ايزيال، ولكن خصها تكون هادشي اللي داخل الاكسبو كي داير عباره على واحد البولينوم. هادي اول حاجه، هنا هادي راه كامله بولينوم والليميت ديالها في زيرو كتساوي زيرو. هنا لاحظتي الا عوضتي بزيرو عطيك واحد حيت هنا عندي واحد. اذا انا خصني نتهنى من هاد الواحد. كندير نتهنى منو؟ كنعرف بلي الاكسبو ديال ا بلس بي راه هي ليكسبو د ا مضروبه في ليكسبو ب. هذه في الاسس عامه كيكونوا قصوى داك ا، يعني هنا بلاص او يمكن يكون واحد الاساس سميتو ا. اذا هنايا شنو غتولي لي؟ هذه هي الاكس بود واحد في الاكسبو ديالها. شنو هو الاكسبو ديال واحد؟ راه هو او اللي هو 2.73. وهنا ناقص الاكسبو ديال ناقص اكس اس 3 على 3 ولا اكس اس 2 على 2 ناقص اكسبو ديال ناقص اكس او كاري على 3 زائد اكس اس 4 على 5. هنا بلس بتيتو ديال د اكس اس 4. دابا هادي واش يمكن لي نطبق عليها العلاقه ديال ليكسبو، يعني الديفلوبمون ليميتد هادي، يعني ليكسبو ديال يو عامه. هادي دابا هي يو، هادي دابا هي يو. لا لاحظتي راه هي عباره على بولينوم والليميت ديالها في زيرو هي زيرو. يعني ليكسبو ديال يو شنو هي واحد زائد يو زائد يو او كاري على 2 عامله اللي هي 2 زائد يو اس 3 على 3 عامله اللي هي 6 زائد يو اس 4 على 4 عامله اللي هي 24. وهنا بلس بتيتو ديال يو اس 4 حيت انا عندي ديفلوبمون ليميتي ديال هادي وفوازيناج زيرو الوغ ان شحال كيساوي 4. يعني غنبقى فحد 4. انا فين واحد دابا؟ خصني يو او كاري يو اس 3 يو اس 4. هما الا جبدتهم صافي غنكون ساليت. غادي نمسح هادشي اللي عندي هنا باش فيما نجبد شي واحد غادي نكتبو عندي هنا يو او كاري يو اس 3 يو اس 4. فيما نجبد شي واحد غادي نكتبو هنا. بالنسبه ليو او كاري شحال يكون كيساوي ليه؟ يو او كاري راه ما هو الا اي في اي. يعني بالنسبه ليو او كاري
راه ما هو الا او فوا او. شنو هي او؟ او راه هي ناقص اكس او كاري على 3 زائد اكس اس 4 على 5 بلس بتيطو في الاخير ونزيدو زائد اكس اس 4 على 5 بتيطو بلاش ما نكتبش نضربو في نفسها اللي هي شنو؟ اللي هي ناقص اكس او كاري على اش؟ على 3 زائد اكس اس 4 على 5. هادي اش كتساوي ليا؟ هنا ناقص اكس او كاري على 3 نضربو في ناقص اكس او كاري على 3 شنو هي؟ هي اكس اس 4 على 9. هادي مازال ما فاتتش، يعني اي حاجه فاتت 4 ما نكتبهاش. هادي هي اكس اس 4 على 9. بالنسبه لناقص اكس او كاري على 3 مضروب في اكس اس 4 على 5 شنو هي؟ هي ناقص اكس اس 6 على 15. فاتت اس 4 ما نكتبهاش. هنا اكس اس 4 على 5 مضروبه في ناقص اكس او كاري على 3 هي ناقص اكس اس 6 على 15 ما نكتبهاش حيت فاتت اس 4، وهنا اكس اس 4 في اكس اس 4 راه فاتت اكس اس 4 ما نكتبهاش، يعني كتدخل في البتيتو ديال اكس اس 4. يعني يو او كاري شنو هي؟ راه هي هادي، هي اكس اس 4 على 9. دابا بغيت يو اس 3. شنو هي يو اس 3؟ راه هي يو او كاري فوا يو. هذه هي يو اس 3. اذا غنحط شنو هي يو او كاري؟ راه هي اكس اس 4 على 9. وشنو هي اي؟ بالنسبه لاي راه هي هذه، هي ناقص اكس او كاري على اش؟ على 3 وهنا زائد اكس اس 4 على 5. غادي تضرب هنا واي حاجه فاتت اس 4 غادي تحيدها، يعني اكس اس 4 على 9 نضربها في ناقص اكس او كاري على 3 اكس اس 4 في ناقص اكس او كاري يعني اكس اس 6 فاتت اس 4 ما نكتبهاش. هنا اكس اس 4 في اكس اس 4 فاتت اس 4 ما نكتبهاش، يعني هذه شحال هي؟ هي زيرو. يعني بالنسبه ليو اس 3 هي زيرو. يو اس 4 شحال غتكون؟ يو اس 4 يعني هي يو اس 3 في اي، ويو اس 3 زيرو يعني حتى هي غتكون زيرو. اذا هذه هي يو او كاري يو اس 3 و يو اس 4، يعني حنا جبناهم كاملين. يعني بالنسبه ليا هنا غادي نرجع الا بغيت دابا ديفلوبمون ليميتي دو فونكسيون اف دو اكس غنجي نعوض غير يو هنا. اذا بالنسبه لهنا اف دو اكس اللي هي نفسها هذه، حيت هذا ليكسبو ديال يو هي ليكسبو ديال ديفلوبمون ليميتي لاك طونجون، يعني هي اف دو اكس. يعني الديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون اف شتكون هي واحد، ولكن عقل معايا باللي كانت مضروبه هذه راه هي ليكسبو ديال يو. الا بغينا اف دو اكس شنو خصنا نضربو في داك يو، ما تنساهاش، يعني تضرب هذه كامله في داك يو. الا بغيتي تلقى اف دو اكس يعني ما نساوش داك يو برا اللي كنا عملنا بها عامل. غنحط ديفلوبمون ليميتي يعني نحط هذه عندي واحد زائد يو. انا درت مشكل في انني ما خليتش ديفلوبمون ليميتي. بالنسبه ليو شنو كانت؟ يعني هذه غادي تقسمها صافي، هذه غتقسم على اكس، هذه كامله غتقسم على اكس باش تعطيك يو. اكس على اكس راه هي واحد. واحد اصلا عندي هنا. دابا غير داك يو، داك يو اللي حسبنا الاو كاري حسبناها يو شنو كانت؟ يو كانت هي هاد يعني هنا واحد خرجات، يعني كانت هي ناقص اكس اس 3 على 3 اللي هي ناقص اكس او كاري على 3. دابا انت يمكن لك ترجع الفيديو، انا لا حيت كنصور. هنا اكس اس 5 على 5 غتقسم على اكس غتعطيك هي اكس اس 4 على 5، وهنا بلوس بتيطو ما نكتبهاش. اذا هذه هي يو. اذا انت عوض واحد زائد يو، يو هي هذه اللي هي ناقص اكس او كاري على 3 وهنا زائد اكس اس 4 على 5. هنا أس 3 كتساوي 0 أس 4 كتساوي 0. بالنسبة ليو أو كاري شنو هي يو أو كاري؟ راه هي إكس أس 4 على 9 وما ننساش نقسم على جوج، يعني إكس أس 4 على 9 على جوج اللي هي شحال؟ هي إكس أس 4 على 18 حيت 9 في جوج 18. هنا بلوس التيتو ديالها إكس أس 4. مزيان. إذا بالنسبة ليا هنا فونكسيون اف دو إكس شحال كتساوي ليا؟ هي يو عامل واحد. هنا عادي عندك داكشي اللي فيه اكس كاري عندك غير هادي، عندك ناقص اكس او كاري على 3 اللي فيه اكس اس 4. عندنا اكس اس 4 على 5 زائد اكس اس 4 على 18. هنا ضروري تحسب 1 على 5 زائد 1 على 18. آلة حاسبة كتفك إلا مبغيتيش تغلط هي 23 على 90، يعني هنا زائد 23 على 90 باش مضروبة هادي مضروبة في اكس اس 4 وهنا
بلس بتيطو ديال اش ديال اكس اس 4. يعني دابا اخيرا الا بغينا الديفلوبمون ليميتي ديال اش ديال الفونكسيون اف اللي هي ليكسبو دارك طونجون دو اكس سور اكس، شنو غادي تكون؟ غادي نشر هاد او اللي كاينه برا، هاد العدد او غادي نشرو عليها. يعني هنايا فونكسيون اف دو اكس ديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون اف دو اكس وفوازيناج زيرو لوغدار ان كتساوي 4. او في واحد هي او، او في ناقص اكس او كاري على 3 هي ناقص او على 3 اكس او كاري. بالنسبه ل او راه عدد هو 2.73. او في 23 على 90 اكس اس 4 هو 23 او على 90 فاش اكس اس 4. وبالنسبه ل او في بتيتو اكس اس 4 راه كتبقى بتيتو ديال اكس اس 4. صافي مزيان. اذا هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال هاد الفونكسيون اف دو اكس، يعني الفونكسيون الاولى اللي عندنا. مازال عندنا جوج ديال لي فونكسيون. الفونكسيون الثانيه فيها طونجون. طونجون فين درناه؟ طونجون درناه في التمرين رقم 4. من خدمنا التمرين رقم 4 راه درنا الطونجون. اذا نرجع للفيديو ديال التمرين رقم 4 باش نجبد الطونجون نحطو ديريكت، يعني بلاش ما نضيعو فيه الوقت حيت فين درناه. اذا بالنسبه للديفلوبمون ليميتي ديال الطونجون راه كيما خرجناه في التمرين 4، يعني خصك الفيديوهات تكون ماشي بالتسلسل. هاهي صافي، راه في التمرين 4 خرجنا الطونجون. هذا هو الديفلوبمون ليميتي اللي كخرج لينا، راه مشيت جبدتو من الفيديو، يعني كيما جبدتو من الفيديو حطيتو، يعني نخدمو به دابا الفونكسيون الثانيه. اذا الديفلوبمون ليميتي ديال الطونجون غادي نكتبو هنا الفوق، ديرو هادي مكديرش ستار. الديفلوبمون ليميتي ديال الطونجون غنكتبو هنا الفوق باش ندوزو لهاد الفونكسيون الثانيه حيت فيها الطونجون. يعني هنا اف دو اكس ولا طونجون دو اكس ديفلوبمون ليميتي ديال الطونجون او فوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي 5 هنا. يعني كيما درنا في داك التمرين، هنا اكس زائد اكس اس 3 على 3، وهنا زائد 2 على 15 اكس اس 5 بلس بتيطو ديال اكس اس 5. دابا يمكن لي نمسح هادشي. وغندوز لاش غندوز الفونكسيون الثانيه في التمرين 6. الفونكسيون هذه يعني اف دو اكس شنو عطاها لينا؟ تلوش اف دو اكس عطاها لنا بلي هي واحد على اش؟ على جذر واحد زائد طونجون اكس. هنا راه قال لنا او فوازيناج زيرو اكس زيرو كتساوي زيرو الوغ ان كتساوي 4. الوغ ان كتساوي 4، يعني هنايا راه ما خصنيش نخدم، حيت دابا الا بغيت نزيد هاد الفونكسيون اف دو اكس نوضحها. لاحظ معايا هاد واحد على الجذر. شنو هو الجذر؟ هو اس واحد على جوج، كاينه في المقام غيطلع يولي اس ناقص واحد على جوج. يعني هذه هي واحد زائد طونجون اكس اس ناقص واحد على جوج. مفكر راسك في واحد البلان، فكر راسك في داك واحد زائد اي اس الفا، واحد زائد اي اس الفا خدمناها في لي فونكسيون اوزيال. يعني هاد الطونجون خصني نحولها لبولينوم. غير هنايا لاحظ معايا بلي اكس زيرو راه هي زيرو وان هي 4، يعني لوغ هو 4. يعني الطونجون خصني ندير له ديفلوبمون ليميتي وفوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي 4. غتمشي تجبدو كيما جبدناهم من قبل. فشنو هو الديفلوبمون ليميتي ديال الطونجون دو اكس وفوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي 4؟ يعني الطونجون اكس اش غيساوي ليا؟ هنا ما نفوتش اكس اس 4، يعني هو اكس زائد هنا اكس اس 3 على 3، وهنا زائد 2 على 15 اكس اس 5 على 3 اس 4، يعني كتدخل في بتيطو اكس اس 4. صافي مزيان. هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال طونجون دو اكس وفوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي 4. يعني دابا بالنسبه للفونكسيون اف دو اكس كي غادي تولي لي اف دو اكس ولا ديفلوبمون ليميتي ديال اف دو اكس غيولي شنو؟ هو واحد زائد نعوض ديفلوبمون ليميتي ديال الطونجون اللي هو اكس زائد اكس اس 3 على 3 بلس بتيطو ديال اش؟ ديال اكس اس 4 اس اش اس ناقص واحد على جوج. هادي راه يمكن لي نطبق عليها العلاقه الاعتياديه. علاش؟ حيت هنا واحد زائد واحد الفونكسيون اللي هي عباره على بولينوم. هادي اول شرط، والليميت ديالها في زيرو راه زيرو. زيرو زائد زيرو اس 3 على 3 زائد بتيطو ديال زيرو راه هي زيرو. اذا دابا انا كنعرف بلي الديفلوبمون ليميتي ديالها جد واحد زائد يو اس ناقص واحد على جوج وفوازيناج زيرو الوغ ان كتساوي 4. شنو هي؟ هي واحد زائد هاد الفا. الفا هي ناقص واحد على جوج فاش؟ في هاد اي ناقص واحد على جوج مضروبه في اش؟ ناقص واحد على جوج ناقص واحد اللي هي ناقص 3 على جوج مضروبه في اش؟ مضروبه في اي او كاري مقسومه على جوج. صافي، مقسومه على جوج عاملين. بالنسبه لجوج عاملين راه هي جوج،
وهنا ناقص 1 على 2 اللي هي الفا مضروبه في الفا موان زان اللي هي ناقص 3 على 2 مضروبه في الفا موان 2 ناقص 1 على 2 ناقص 1 ولا ناقص 1 على 2 ناقص 2 شنو غتعطيك؟ هي ناقص 5 على 2 يعني هي ناقص 3 على 2 ناقص 1 اللي هي ناقص 5 على 2. انت ماشي وانت كتنقص 1 هادي فاش؟ هادي في اي اس 3 على 3 عاملين اللي هي 6 وهنا بلوس بتي طو ديالاش مازال ما نزيدش طو حيت خصني نوصل للصربه يعني هنا ناقص 1 على 2 اللي هي الفا مضروب في الفا موان زان اللي هي ناقص 3 على 2 مضروب في الفا موان 2 اللي هي ناقص 5 على 2 مضروب في الفا موان 3 اللي هي ناقص 5 على 2 ناقص 1 اللي هي ناقص 7 على 2 مضروبه فاش في اي اس 4 وهنا بلوس بتيطو ديالاش ديال اي اس 4. دابا اي ها هي عندي صافي. بالنسبه لهنا يمكن لي نمسح هادي غنوضع اي وداكشي اللي عندي هنا في الجنب. اي شنو هي اكس زائد اكس اس 3 على 3 بلوس بسيطو حتى الاخير ونزيد صافي. اذا انا خصني دابا نحسب هاد اي او كاري اي اس 3 و اي اس 4 ولكن من قبل نحسب بعدا هاد الاعداد اللي عندي هنا كيبان لي تما داك الضرب وداك الشيء يعني هنا 1 زائد اي اس ناقص 1 على 2 اللي هي الفونكسيون اف دو اكس من بعد ما نعوض اي اش غادي تعطيني هنا 1 ناقص 1 على 2 مضروبه في اي هنا لاحظ معايا ناقص 1 على 2 مضروب في ناقص 3 على 2 شنو هي زائد 3 على 4 مضروب في اش في اي او كاري ولكن لاحظ معايا ناقص 1 على 2 في ناقص 3 على 2 هي 3 على 4 لاحظ معايا بلي مازال مضروبه في 1 على 2 عطيني هنا 3 على 8 يعني هنا راه غير حسابات 3 على 8 مضروبه فاش في اي او كاري. وهنا لاحظ معايا ناقص 1 على 2 في ناقص 3 على 2 شحال هي؟ راه هي 3 على 4 مضروبه في ناقص 5 ناقص غادي تخرج حيت هاد ناقص مع هاد ناقص مشات بقات هنا زائد وراه مازال واحد ناقص هنا يعني دابا غير حساب 3 في 5 الفوق شحال هي 15 وبالنسبه لتحت عندي 2 في 2 في 2 في 6 يعني هي 8 في 6 8 في 6 غادي تعطيك 48 في اي اس 3 وهنا عاوتاني ناقص 1 على 2 في ناقص 3 على 2 ناقص مع ناقص مشات وهنا ناقص 5 على 2 في ناقص 7 على 2 ناقص مع ناقص مشات خصني نحسب 3 في 5 في 7 فملي غنجي نحسب 3 في 5 في 7 القيمه اللي غتعطيني هي 105 يعني هنا زائد 105 مقسوم على اش في المقام 2 في 2 في 2 في 2 هنا اي اس 4 على 4 عاملين نسيت 4 عاملين 24 ضروري فشحال كتعطيني هي 2 اس 4 حيت تما 2 مضروبه في بعضها 4 المرات مضروبه في داك 24 اللي هي 4 عاملين فشحال كتعطيني 384 فاش هادشي في اي اس 4 وهنا بلوس بتيطو ديالاش ديال اي اس 4. دابا انا شنو عليا نحسب هاد اي او كاري اي اس 3 و اي اس 4 هنا نمسح هادشي اللي وصلت ليه من قبل صافي ديال الطونجون هادشي باش يمكن لي نخدم مرتاح حتى هادي يمكن لي نمسح حيت اي راه عندي صافي. ملي نلقى هادي فهادي راه هي الفونكسيون اف دو اكس. دابا خصني نحسب اي او كاري اي او كاري شنو هي اي في اي اي راه هي هذيك يعني اكس زائد اكس اس 3 على 2 مضروبه في نفسها اللي هي اكس زائد اكس اس 3 هنا على 3 ماشي على 2 ضربها في بعضها ولكن اي حاجه فاتت اس 4 ما تكتبهاش. هنا اكس في اكس اكس او كاري اكس مضروبه في اكس اس 3 على 3 شحال هي اكس اس 4 على 3 هنا اكس اس 3 على 3 مضروبه في اكس هي اكس اس 4 على 3 وهنا اكس اس 3 على 3 في اكس اس 3 على 3 هي اكس اس 6 على 9 مزيان هي اكس اس 6 على 9 اكس اس 6 فاتت اكس اس 4 ما نكتبهاش يعني هذه شنو كتساوي ليا هنا اكس او كاري كاينه هي وحده وهنا اكس اس 4 على 3 زائد اكس اس 4 على 3 راه هي 2 على 3 اكس اس 4 اذا هذه هي اي او كاري غادي نكتبها عندي هنا اي او كاري شنو هي اكس كاري زائد 2 على 3 اكس اس 4. دابا نشوفوا اي اس 3 بالنسبه لاي اس 3 هي اي او كاري في اي. اذا بالنسبه لاي اس 3 شنو هي اي اس 3 راه هي اي في اي او كاري. غنعوض شنو هي اي او كاري راه هي هادي و اي هي هادي بالنسبه لاي راه هي اكس زائد اكس اس 3 على 3 و اي او كاري شنو هي راه هي اكس كاري زائد 2 على 3 اكس اس 4. مزيان. هنا بالنسبه لاي اس 3
اي حاجه فاتت اس 4 نحيدها. هنا اكس او كاري شحال هي اكس اس 3. اكس في 2 على 3 اكس اس 4 هي 2 على 3 اكس اس 5 فاتت اس 4 ما نكتبهاش، كتدخل في بتيتوط اكس اس 4. اكس اس 3 على 3 مضروبه في اكس كاري هي اكس اس 5 على 3 فاتت اس 4 ما نكتبهاش. وهنا 2 على 3 اكس اس 4 مضروبه في اكس اس 3 على 3 هذه راه هي اكس اس 7 على 2 اكس اس 7 على 9 فاتت اس 4 ما نكتبهاش. اذا هذه شنو هي؟ هذه هي اي اس 3 راه هي اكس اس 3. مزيان. دابا بغينا اي اس 4 هي اخر حاجه نجبد. راه اس 3 هنا 105 تمسحات شي حاجه. اذا هنايا اي اس 4 شنو هي؟ هي اي مضروبه في اي اس 3. اي شنو هي؟ راه هي اكس زائد اكس اس 3 على 3. وبالنسبه لاي اس 3 شنو هي اكس اس 3. الضرب هنا اي اس 4 شنو هي؟ اكس في اكس اس 3 هي اكس اس 4. هنا اكس اس 3 على 3 في اكس اس 3 هي اكس اس 6 على 3 ميمكنش نكتبها. اذا اي اس 4 هي اكس اس 4 هذه كتدخل في بتيتو ديال اكس اس 4. اذا دابا نعوض كل حاجه بلاصتها. هنا بالنسبه للفونكسيون اف دو اكس شاتو كتساوي راه هي واحد ناقص واحد على جوج في الفونكسيون اي. شنو هي اي؟ راه هي اكس زائد اكس اس 3 على 3 وهنا زائد 3 على 8 في اي او كاري. اي او كاري شنو هي؟ راه هي اكس او كاري زائد جوج على 3 اكس اس 4. وبالنسبه لاي اس 3 يعني هنايا ناقص 15 مقسوم على 48 اي اس 3 راه هي اكس اس 3 وهنا زائد 105 على 384 مضروبه فاش؟ في اي اس 4 اللي هي اكس اس 4. هنا ممكن نمسح هادشي باش ميبقاش غلط ليا. هنا 105 زائد اش زائد 105 على 384 اش اكس اس 4 وهنا بلس بتيتو ديال اش ديال اكس اس 4. مزيان. هذا هو الديفلوبمون ليميتد الفونكسيون اف دو اكس. هنا غنزيد نبسطها حيت خصك ضروري تبسطها له في ليكزام. يعني هنا واحد ناقص واحد على جوج في اكس هي ناقص واحد على جوج اكس ناقص واحد على جوج في اكس اس 3 على 3 هي ناقص واحد على 6 في اكس اس 3 يعني ناقص اكس اس 3 على 6. 3 على 8 في اكس كاري هي زائد 3 على 8 في اكس كاري. 3 على 8 في 2 على 3 اكس اس 4 شحال هي؟ 3 في 2 هي 6 و8 في 3 8 و8 16 و8 24 فاش في اكس اس 4. هنا ناقص 15 على 48 اكس اس 3 وهنا 105 على 384 اكس اس 4 وهنا بلس بتيتو ديال اكس اس 4. اذا بالنسبه للفونكسيون اف دو اكس ديفلوبمون ليميتي ديالها اش يساوي؟ واحد راه كيناير بوحدو داكشي اللي فيه اكس كيناير هادي يعني ناقص واحد على جوج اكس. داكشي اللي فيه اكس كاري عندي غير وحده اللي هي هادي 3 على 8 اكس او كاري. داكشي اللي فيه اكس اس 3 عندي هادي وعندي هادي يعني عندي ناقص اكس اس 3 على 6 وعندي ناقص 15 على 48 يعني ناقص واحد على 6 ناقص 15 على 48. القيمه اللي كتعطيني هي ناقص 23 على 48 اكس اس 3. وبالنسبه لداكشي اللي مضروب في اكس اس 4 عندي هادي وعندي هادي يعني 6 على 24 اكس اس 4 زائد 105 على 384 يعني 6 على 24 زائد 105 على 384. القيمه اللي كتعطيني هي 76 على 28 ولا 67 يعني هنا زائد 67 على 128 اكس اس 4 وهنا بلس بتيتو ديال اكس اس 4. هذا شنو هو؟ هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون اف دو اكس اللي هي واحد على جذر واحد زائد طونجون اكس وفوازيناج زيرو الوغ ان شحال كيساوي 4. يعني هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون اف دو اكس.
بقات لينا اخر فونكسيون بالنسبه لهذا التمرين رقم 6 اللي هي فونكسيون رقم 3. اذا هنا ممكن نمسح هادشي كامل. اذا الديفلوبمون ليميتي يعني بحال اي درس كنشدوه، يعني تمارين بزاف، جميع انواع التمارين اللي يقدروا يتحطوا. كنحاول نجمع الافكار كاملين ويكونوا مرتبين بحال لي زانتيغرال، بحال ماشي بحال اي كور كنشدو نخدم. يعني بالنسبه لنا اخر فونكسيون عندي اللي هي اف دو اكس كتساوي لنا الجذر ديال باش واحد زائد اكس كوسينوس اكس. هنا او فوازيناج زيرو الوغ 1 كيساوي 4. مزيان. هاد جذر واحد زائد اكس كوسينوس اكس هي واحد زائد اكس كوسينوس اكس اس واحد على جوج. كتفكرك بواحد زائد اكس على بويسونس الفا. يعني خصني ندير الديفلوبمون ليميتيد هادي او فوازيناج زيرو الوغ داك 1 كيساوي 4. هنا خصك دير الملاحظه ان الكوس مضروب في اكس، يعني الديفلوبمون ليميتيد الكوس فيها ديرو او فوازيناج زيرو الوغ داك 1 كتساوي 3 باش ملي تضرب في اكس بتيتود اكس اس 3 في اكس هي بتيتود اكس اس 4. يعني هذه هي الملاحظه. يعني بالنسبه لي هنا الديفلوبمون ليميتيد ديال كوسينوس دو اكس وفوازيناج زيرو الوغ دغ ان كتساوي 3 هي واحد ناقص اكس او كاري على جوج عامل اللي هي جوج. الا زدت غنزيد اكس اس 4 على 4 عامل. وصلت الربعه لا، انا خصني او فوازيناج زيرو الوغ دغ ان كتساوي 3. يعني هنا بلس بتيتود اكس اس 3. هادي اش غندير ليها؟ نضربها في اكس. يعني بالنسبه لاكس كوسينوس اكس شاتكون كتساوي ضرب هادي كامله في اكس. يعني واحد في اكس هو اكس ناقص اكس او كاري على جوج في اكس هي ناقص اكس اس 3 على جوج. وبالنسبه لبتيتود اكس اس 3 ضربها في اكس راه هي بتيتود ديال اكس اس 4. اذا هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال اكس كوسينوس اكس وفوازيناج زيرو الوغ دغ 1 كتساوي 4. دابا اش غنجي ندير؟ غنجي للفونكسيون اف دو اكس وغنعوض الديفلوبمون ليميتي ديال اكس كوسينوس اكس. يعني بالنسبه للديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون اف دو اكس شايفو كيساوي هو جذر اش واحد. بالنسبه للديفلوبمون ليميتي ديال اكس كوسينوس اكس شنو هي؟ راه هي اكس ناقص اكس اس 3 على جوج وهنا بلس بتيتو ديال اكس اس 4. مزيان. هنا راه بحال اللي بغيتي تقول هي واحد ياك زائد اش اكس ناقص اكس اس 3 على جوج وهنا بلس بتيتو ديال اكس اس 4. هنا اس اش اس واحد على جوج حيت الجذر هو اس واحد على جوج حيت هنا راه كاينه واحد جوج. هنا الجذر من الرتبه جوج بلاش ما تدوخ راسك. الجذر راه هو اس واحد على جوج. يعني بالنسبه ليا هنا دابا انا كنعرف واحد زائد اي ياك الديفلوبمون ليميتي ديال واحد زائد اي اس واحد على جوج شنو هو؟ راه هو واحد زائد هاد واحد على جوج مضروبه في اي زائد اش زائد واحد على جوج وناقص منه واحد. يعني واحد على جوج مضروب في واحد على جوج ناقص واحد. واحد على جوج ناقص واحد راه هي ناقص واحد على جوج وناقص واحد على جوج في واحد على جوج شحال هي؟ ناقص واحد على جوج ناقص واحد على جوج واحد على جوج راه هي ناقص واحد على 4. هادي فاش مضروبه في اي او كاري على جوج عاملين اللي هي جوج صافي. وهنا ناقص واحد على جوج مضروبه في ناقص واحد على جوج ناقص واحد اللي هي ناقص واحد على جوج صافي. هنا عفوا زائد حيت الفا عامل الفا ناقص واحد حيت الفا هي واحد على جوج. المهم واحد على جوج مضروبه في واحد على جوج ناقص واحد اللي هي ناقص واحد على جوج مضروبه في هاد ناقص واحد على جوج ناقص منه واحد اللي هي ناقص 3 على جوج مضروبه فاش في اي اس 3 على 3 عاملين اللي هي 6. نحسبوا هاد الاعداد هادو كاملين. هنا يمكن لي نحسب عاوتاني اللي مضروب في اي او كاري عندي لتحت جوج جوج في 4 شحال هي 8. غير باش نمشي مع الحساب يعني هنا ناقص واحد على 8 في اي او كاري. ودابا نحسب هاد الاعداد كاملين. يعني شنو عندنا هنا؟ واحد على جوج مضروبه في اش. هنا ناقص مع ناقص مشات في الضرب. واحد على جوج في واحد على جوج ياك مضروبه في اش في 3 على 8 مضروبه في اش في واحد على 6 شحال كتعطينا؟ هي واحد على 64. يعني هنا هذه كامله هي واحد على 64 مضروبه في اي اس 3 واحد على 64 في اي اس 3. بقات لينا اخر وحده اللي هي مضروبه في اي اس 4. يعني هي الفا اللي هي واحد على جوج في الفا موان زان اللي هي ناقص واحد على جوج في الفا موان 2 اللي هي ناقص 3 على جوج في الفا موان 3 يعني ناقص 3 على جوج ناقص منه واحد عطيك ناقص 5
على جوج. هادي فاش اي اس 4 على ياس على 4 عاملي. 4 عاملي هي 24. مزيان. هنا لاحظ معايا بلي هاد ناقص هادي مع هاد ناقص مشات، ولكن هنا راه باقا واحد ناقص. هاديك ناقص هي اللي غادي تخرج. اذا دابا نحسب عندي واحد على جوج في واحد على جوج، واحد على جوج في واحد على جوج ياك، مضروبه في 3 على جوج مضروبه في 5 على جوج، وداك ناقص غتخرج مضروبه في 3 على جوج مضروبه في 5 على جوج مضروبه في 1 على 24. راه كاينه واحد على 24 تما 4 عاملي. 1 على 4 عاملي. 1 على جوج في 1 على جوج 3 على جوج 5 على جوج 1 على 24 غادي تعطينا 5 على 128 مع ناقص غادي تخرج هي ناقص 5 على 128. يعني هنا ناقص 5 على 128 اش اي اس 4، وهنا بلوس بتيتو ديال اش ديال اي اس 4. اذا هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال 1 زائد اي اس 1 على جوج. حنا دابا شنو خصنا؟ حنا اللي كنقلبوا عليه هو الديفلوبمون ليميتي هادي. يعني حنا هاد اي هذا باش نقدر نبدلو، وشنو هما الشروط باش نبدل اي؟ خصو يكون اي عباره على بولينوم والليميت ديالو في زيرو يكون زيرو. اذا لو وضعنا اي هو هذا، لاحظ معايا، لو وضعنا اي هو هذا، واش بولينوم ولا ماشي بولينوم؟ بولينوم، حيت هاد لاغيس راه عباره على بولينوم. الا مشيتو لاكس اس 4 الليميت ديالو زيرو زيرو هي زيرو ولا ماشي زيرو؟ زيرو ناقص زيرو اس 3 على جوج زائد مشيتو لزيرو هي زيرو. اذا هادي راه في الليميت ديالو زيرو هي زيرو. اذا يمكن لي نوضع اي اللي هي هادي. اذا يمكن لي نطبق عليها هاد القاعده هادي. اذا هنا اي شنو وضعناها؟ اي وضعناها هي اكس ناقص اكس او كاري على اش على جوج زائد بتيتو ديال اكس اس 4. هنا ماشي اي او كاري وانما اي اس 3. لاحظ معايا اكس اس 3 على جوج. داك بتيتو ديال اكس اس 4 بلاش ما نزيدها في الاخر ونزيدها، يعني دابا خصني نحسب اي او كاري اي اس 3 اي اس 4 باش نعوضهم تما. الا بغيت اي او كاري شنو هي؟ هي اي في اي اللي هي اكس ناقص اكس اس 3 على جوج مضروبه فاش في اكس ناقص اكس اس 3 على جوج. يعني بالنسبه لاي او كاري شنو؟ اي حاجه كتأس 4 ما نكتبهاش. اكس في اكس اكس او كاري، اكس ناقص اكس اس 3 على جوج هي ناقص اكس اس 4 على جوج. هنا ناقص اكس اس 3 على جوج مضروبه في اكس راه هي ناقص اكس اس 4 على جوج، وهنا ناقص اكس اس 3 على جوج ناقص اكس اس 3 على جوج راه هي اكس اس 9 على 4 مشات. اذا هنا شنو بقات لي؟ اي او كاري نكتبها عندي هنا. شنو خرجت؟ اي او كاري هي اكس كاري. لاحظ معايا ناقص اكس اس 4 على جوج ناقص اكس اس 4 على جوج هي ناقص واحد، هي ناقص جوج اكس اس 4 على جوج. مشات جوج مع جوج غتبقى هي ناقص اكس اس 4. اذا هذه اي او كاري. بغينا اي اس 3 ياك، ممكن نزيدها هنا باش ما نكونش كنمسح كلشي بدقه. اي اس 3 شنو هي؟ هي اي في اي او كاري. يعني اي اس 3 شنو هي؟ اي شنو هي؟ اي هي هذه اكس ناقص اكس اس 3 على جوج. وبالنسبه لاي او كاري شنو هي؟ هي اكس كاري ناقص اكس اس 4. يعني الا حسبناها هنا ولا نهبطو من تحت نحسبو، يعني اي اس 3 شنو هي؟ اكس في اكس كاري هي اكس اس 3، اكس في ناقص اكس اس 4 هي ناقص اكس اس 5. هذيك دخلات في بتيكود اكس اس 4. هنا ناقص اكس اس 3 في جوج اكس او كاري هي ناقص اكس اس 5 على جوج دخلات في بتيكود اكس اس 4. ناقص اكس اس 3 اكس في ناقص اكس اس 4 فهذيك راه هي هي اكس اس 7. يعني اكس اس 3 في اكس اس 4 اكس اس 7 صافي ما تكتبش. اذا هذه شنو هي؟ هذه هي اي اس 3. هذه هي ماشي هنا اي او كاري، وهذه اي اس 3 شنو هي؟ هي اكس اس 3. بقات لنا دابا اخر حاجه اللي هي اي اس 4. باش نكونوا طينا مع هادشي، اي اس 4 شنو هي؟ اي اس 4 راه هي اي اس 3 مضروبه في اي. اي اس 3 شنو هي؟ هي اكس اس 3. و اي شنو هي؟ راه هي اكس ناقص اكس اس 3 على جوج. نشر هنا فاي اس 4 اش كتعطيك؟ اكس اس 3 في اكس هي اكس اس 4، وبالنسبه لاكس اس 3 في ناقص اكس اس 3 على جوج راه هي ناقص اكس اس 6 على جوج. فاتت اس 4 اذا دخلات في البتيطو ديال اكس اس 4. اذا هذه هي اي اس 4. اي حتى هي غنكتبو معاهم هنا بلي هي اكس ناقص اكس اس 3 على جوج ولا زائد ناقص اكس اس 3 على جوج. هذه هي اي.
اذا دابا ما عليا الا نعوض هنا وغنلقى الديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون اف دو اكس. اذا غنجي نمسح هادشي هذا ونعوض وصافي. غنكون لقيت الديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون اف دو اكس. اذا بالنسبه لهنا الديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون اف دو اكس بفوازيناج 0 الوغ 1 كتساوي 4 شنو هي؟ راه هي واحد هنا زائد واحد على جوج مضروبه في اش في اي. شنو هي اي؟ هي اكس ناقص اكس أس 3 على جوج، وهنا زائد واحد على ولا ناقص واحد على 8 مضروبة في اي او كاري. شنو هي اي او كاري؟ راه هي اكس كاري موان اكس أس 4 صافي. وهنا زائد واحد على 64 مضروبة في اش في اي أس 3. شنو هي اي أس 3؟ هي اكس أس 3. وهنا ناقص 5 على 128 فاش في اي أس 4 اللي هي اكس أس 4. وهنا بلوس بتيطو ديال اكس أس 4. اذا هنا ما عليا الا نحسب دابا اف دو اكس اش كتساوي. نشر هنا واحد على جوج في اكس هي واحد على جوج اكس، واحد على جوج في ناقص اكس أس 3 على جوج هي ناقص اكس أس 3 على 4. بالنسبة لناقص واحد على 8 في اكس او كاري هي ناقص اكس او كاري على 8، وناقص واحد على 8 في ناقص اكس أس 4 راه هي زائد اكس أس 4 على 8. وهنا واحد على 64 اكس أس 3 يعني هي اكس أس 3 على 64. وهنا ناقص 5 على 128 اكس أس 4. وهنا بلوس بتيطو ديال اكس أس 4 صافي مزيان. اذا هذه بالنسبه للفونكسيون اف دو اكس. اجو دابا نشوفو اف دو اكس شنو هو الديفلوبمون ليميتي ديالها، يعني اخر حاجه اللي هي جذر الواحد زائد اكس كوسينوس اكس. هنا عندي واحد ها هو واحد على جوج اكس ها هي داكشي اللي فيه اكس كاري. عندي غير هادي بوحدها اللي هي ناقص اكس او كاري على 8. داكشي اللي فيه اكس أس 3 عندي ناقص اكس أس 3 على 4، وعندي زائد اكس أس 3 على 64. اذا ناقص واحد على 4 زائد واحد على ياش على 64 شحال كتعطينا؟ هي ناقص 15 على 64. يعني هنا ناقص 15 على 64 اكس أس 3. وداكشي اللي نضرب في اكس أس 4 شنو هو؟ عندنا هنا اكس أس 4 على 8، وهنا ناقص 5 على 128 اكس أس 4 يعني هنا 1 على 8 وتما ناقص 5 على 128. القيمة العددية هي 11 على 128 يعني هنا زائد 11 على 128 اكس أس 4. وهنا بلوس بتيطو ديال اكس أس 4. هذا شنو هو؟ هذا راه ما هو الا الديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون اف دو اكس او فوازيناج 0 الوغ 1 كتساوي 4 اللي هي الجذر د واحد زائد اكس كوسينوس اكس. اذا ما عرفتش واش باقي عندي شي حوايج او فوازيناج 0 باش ندوز الاو فوازيناج واحد العدد من غير 0. اذا هنا مازال لينا خصنا نشوف واحد التمرين اللي هو التمرين 9. اذا نشوفوا التمرين 9 وعاد ندوزو الاو فوازيناج واحد العدد او فوازيناج بلس لانفيني. اذا نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع التمرين 9. اذا الى حصه مقبله. اذا هنا مازال غادي نكملوا مع التمرين 9. علاش؟ حيت الفونكسيون رقم 3 الا لاحظتي في التي دي راه عاطيك. شوف في الفونكسيون رقم 3 ما عاطيكش جذر واحد زائد اكس كوسينوس اكس، لا عاطيك اف دو اكس باللي هي الجذر د واحد زائد ليكس بو ديال اكس كوسينوس اكس. يعني انايا كيفاش عليا دابا يمكن ما عرفتش شحال ديال شحال الساعه، ونشوفوا شحال الساعه دابا 3 د الليل صافي بلاد كيكون فيه النعاس. فبلاص ما ندير هنا اكس بود اكس كوسينوس اكس، ولكن هادي راه استفدنا منها من خرجناها، يعني هادي فونكسيون زايده صافي في هاد التمرين رقم 6. دابا نعاود نكتبوها الا ما كتبتهاش، المهم نتوما استفدتوا منها. دابا ندوزو للفونكسيون رقم 3 هادي ديال جذر واحد زائد اكس بود اكس كوسينوس اكس وفوازيناج 0 الوغ 1 كيساوي 4. اذا هنايا الفونكسيون اف دو اكس هي الجذر ديال واحد زائد ليكس بود اكس كوسينوس اكس.
نبداو بهاد اكس كوسينوس اكس هي اللي ندير لها ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج 0 الوغ 1 كتساوي 4. يعني نبدا بالكوس، ولا الكوس غنديرو له ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج 0 الوغ 1 كيساوي 3. علاش؟ حيت غنضربو في اكس مي غنضرب بتيتوط اكس اس 3 في اكس هي بتيتوط اكس اس 4. يعني كوس اكس شنو هي؟ هي 1 ناقص اكس كاري على 2 عاملين اللي هي 2 وهنا بلس بتيتوط ديال اكس اس 3. غادي تضربها في اكس فغتعطيك اكس كوسينوس اكس راه ما هي الا اكس كوسينوس اكس. اكس كوسينوس اكس غادي تعطيك بلي هي غتضرب هادي في اكس، اكس في واحد هي اكس، اكس في ناقص اكس اس 2 على 2 راه هي ناقص اكس اس 3 على 2. وهنا بتيتوط اكس اس 3 في اكس راه هي بتيتوط اكس اس 4. يعني هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال اكس كوسينوس اكس وفوازيناج 0 الوغ 1 كيساوي 4. اذا دابا غادي نشوف ليكسبو ديال اكس كوسينوس اكس. عامة الديفلوبمون ليميتي ديال ليكسبو ديال اي شنو هو؟ راه هو 1 زائد اي زائد اي او كاري على 2 عامل اللي هي 2 وفوازيناج 0 الوغ 1 كيساوي 4 زائد اي اس 3 على 3 عامل اللي هي 6 زائد اي اس 4 على 4 عامل اللي هي 8 واللي هي 24. وهنا بلس بتيتو ديال اي اس 4. اذا اي ممكن تكون فونكسيون، ولكن داك الفونكسيون كي خصها تكون عباره على بولينوم والليميت ديالها في 0 هي 0. غادي يمكن لك تطبق عليها هادشي. لاحظ معايا بلي انا هنا عندي ليكسبونونسيال اكس كوسينوس اكس. يعني الا جيت للفونكسيون اف هنا خدمت عليها فراه اكس كوسينوس اكس باش غنبدلها بهادشي فغتولي لي هي الجذر. الا بغيت نكمل هنا غتولي هنا هي الجذر الواحد زائد ليكسبو اكس كوسينوس اكس غنبدلها بالديفلوبمون ليميتي ديالها اللي هي اكس ناقص اكس اس 3 على 2 زائد بتيتو ديال اكس اس 4. مزيان. اذا حنا ليكسبو ديال اي كنهتم دابا انا بهادي بحيث ان اي هنا شنو هي اي؟ اي راه هي هاد اكس ناقص اكس اس 3 على 2 زائد بتيتو اكس اس 4. هادي هي اي. صافي. لاحظ معايا بلي هي بولينوم والليميت ديالها في 0 هي 0. يعني هنا اي شنو هي اي؟ راه هي داك اكس ناقص اكس اس 3 على 2. ما غاديش نهتم بتيتو ديال اكس اس 4 في الاخير غنزيدها وصافي باش ما تدوقناش بزاف الحساب. يعني خصنا نحسب اي او كاري اي اس 3 و اي اس 4 حيت حسبنا يمكن من قبل ولكن ما عندنا ما نديرو. يعني اي او كاري شنو هي؟ هي اي في اي، يعني هي هذيك نفسها، يعني اكس ناقص اكس اس 3 على 2 مضروبه في اكس ناقص اكس اس 3 على 2. اي حاجه فاش اس 4 غادي تحيدها. اكس في اكس اكس كاري، اكس في ناقص اكس اس 3 على 2 هي ناقص اكس اس 4 على 2. هنا ناقص اكس اس 3 على 2 في اكس هي ناقص اكس اس 4 على 2. وهنا ناقص اكس اس 3 على 2 ناقص اكس اس 3 على 2 هي اكس اس 6 على 4. اكس اس 6 فاتت اكس اس 4 ما نكتبهاش. يعني هذه شنو هي؟ هي اكس او كاري. وهنا ناقص اكس اس 4 على 2 ناقص اكس اس 4 على 2 هي ناقص 2 اكس اس 4 على 2 اللي هي ناقص اكس اس 4. اذا هذه بالنسبه ل او كاري. مثلا نحطها هنا هذه اي او كاري شنو هي؟ هي اكس او كاري ناقص اكس اس 4. دابا اجي نحسبوا اي اس 3 شنو هي؟ هي اي او كاري في اي. شنو هي اي او كاري؟ ولا شنو هي اي؟ حيت اي اس 3 هي اي في اي او كاري. شنو هي اي؟ راه هي اكس ناقص اكس اس 3 على 2 مضروبه في اي او كاري اللي هي شنو؟ اللي هي اكس او كاري ناقص اكس اس 4. اش كيساوي هادشي؟ اكس في اكس كاري هي اكس اس 3. اكس في ناقص اكس اس 4 هي ناقص اكس اس 5 فاتت اس 3 ما نحطهاش. هنا ناقص اكس اس 3 على 2 في اكس كاري هي اكس اس 5 ولا ناقص اكس اس 5 على 2 فاتت اس 4 ما نحطهاش. ناقص اكس اس 3 على 2 في ناقص اكس اس 4 راه هي اكس اس 7 على 2 فاتت اس 3 فاتت اس 4 ما نحطهاش. يعني اي اس 3 شنو هي؟ هي اكس اس 3. بقات لنا اخر حاجه اللي هي اي اس 4. شنو هي؟ هي اي اس 3. شنو هي اي اس 3؟ هي اكس اس 3 مضروبه في اي. بالنسبه ل اي شنو هي؟ راه هي اكس ناقص اكس اس 3 على 2. هنا اكس اس 3 في اكس راه هي اكس اس 4. وهنا اكس اس 3 في ناقص اكس اس 3 على 2 هي ناقص اكس اس 6 على 2. اذا بالنسبه لهنا اي اس 4 كتساوي اكس اس 4. اذا نجي نعوض كل حاجه بلاصه. هنا خصنا تاء نحطها باش ما تمشيش عليا. تاء شنو هي اي؟ بالنسبه ل اي راه هي اكس ناقص اكس اس 3 على 2. مزيان.
إذا هنا نمسح هادشي هذا. إذا بالنسبة ليا هنا شنو هو دابا هاد ليكسبو ديالت اش ديال داك اكس كوسينوس اكس، يعني الديفلوبمون ليميتي ديال ليكسبو ديال اكس كوسينوس اكس وفوازيناج زيرو الوغ ان كيساوي 4، حيت هادي راه ما هي الا اكس كوسينوس اكس، يعني الديفلوبمون ليميتي ديالها هنا كيساوي 1 زائد اي. شنو هي اي؟ راه هي اكس ناقص اكس أس 3، يعني زائد اكس ناقص اكس أس 3 على جوج، زائد اي او كاري على جوج عاملة اللي هي جوج. اي او كاري شنو هي؟ هي هنا في واحد، هنا هاد اي او كاري نضربها في واحد على جوج، يعني واحد على جوج في اكس كاري، واحد على جوج في ناقص اكس أس 4، يعني هي ناقص واحد على جوج في اكس أس 4. مزيان. وهنا اي أس 3 على 3 عامل اللي هي 6، اي أس 3 هي اكس أس 3، يعني هنا زائد اكس أس 3 على 6، وهنا زائد اي أس 4 على 24، اي أس 4 راه هو اكس أس 4 على 24 بلس بتيطو ديالات ديالت اكس أس 4. يعني بالنسبة لهنا الديفلوبمون ليميتي ديال اكس بود اكس كوسينوس اكس غيساوي لينا هو واحد ناقص اكس اللي فيه اكس او كاري، عندنا غير هاد واحد على جوج اكس او كاري اللي فيه أس 3، عندي هنا ناقص اكس أس 3 على جوج، وعندي هنا اكس أس 3 على 6. غنحسبو ناقص واحد على جوج زائد واحد على 6، والقيمة العددية ناقص واحد على 3، يعني ناقص اكس أس 3 على 3. مزيان. داكشي اللي فيه اكس أس 4 عندي ناقص واحد على جوج اكس أس 4 وزائد واحد على 24 اكس أس 4، يعني ناقص واحد على جوج زائد واحد على 24 اللي هي ناقص 11 على 24 اكس أس 4 بلس بتيطو ديالات اكس أس 4. مزيان. اذا هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديالات ديال الاكس بود اكس كوسينوس اكس. اذا هادشي اللي درت دابا كامل غنمسحو، غنخلي عندي غير هذا باش نجي نعوضوه. اذا هنايا على حساب المساحه حتى هي اذا هنايا ديفلوبمون ليميتي ديال ليكس بود اكس كوسينوس اكس اشنو يساوي؟ هو واحد ناقص اكس زائد واحد على جوج اكس كاري ناقص اكس أس 3 على 3 ناقص 11 على 24 اش اكس أس 4، وهنا بلس بتيطو ديال اكس أس 4. اذا هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال اكس بود اكس كوسينوس اكس. اكس أس 4 ناقص 11 على 24 صافي راه هو هذا. هنا زائد اي حسبنا صرفنا فشي بلان. هنا ليكس بود اي هي واحد زائد اي، اي راه فيه اكس ما فيهش ناقص اكس، ما عرفتش فين غلطنا هنا ولا ما غلطناش ما عرفتش. المهم واحد الدقيقه نرجع نشوف اي داكشي اللي كنا درنا دابا. اذا كما قلت لكم كاين غلط هنا في هاد ناقص اكس، حتى من كتبتها واثرتها شوف عين اللي قبل منا راه هنا فيها زائد اكس، حيت هنا زائد اي واي راه فيها زائد اكس ماشي ناقص اكس. اذا هادي هي الديفلوبمون ليميتي ديال الاكسبونونسيال دو اكس كوسينوس اكس. دابا اجي نشوفو الديفلوبمون ليميتي ديال ديال جذر واحد زائد اي. انا داك اللي حيت جذر واحد زائد اي فايت خرجناه، غنشوفها هو عندي هنا جذر واحد زائد اي، هو عندي هنا جذر واحد زائد اي هو اللي كنا خرجنا قبيله. شنو كان الديفلوبمون ليميتي ديال جذر واحد زائد اي؟ هو واحد زائد واحد على جوج اكس باش ما نعاودوش ناقص واحد على 8 اكس او كاري سين نديرو بدلالة اكس وانا كندوي على اي، يعني هنا عامة بدلالة اي واحد على جوج اي، هنا ناقص واحد على 8 اي او كاري، وهنا زائد واحد على 16 اي أس 3. دابا برهناها قبيله هاد القاعدة ديال جذر واحد زائد اي، من شفنا الجذر ديال واحد زائد اكس كوسينوس اكس ديفلوبمون ليميتي ديالها هنا غير أس 3
مازال خصنا أس 4. حنا خصنا أس 4 يعني ندير هاد 1 على 16. يعني هنا كانت 1 على 2، هنا 1 على 2 في ناقص 1 على 2 على 2. هنا اش غادي تكون؟ غتكون هاد 1 على 2 مضروبة في ناقص 1 على 2 مضروبة في ناقص 3 على 2 مضروبة في 1 2 3 مزال 4 باش نضربها في أس 4. هنا ناقص 5 على 2. خصني نحسب القيمة ديال هادي وعاد نضربها في أس 4 على 4 عاملين اللي هي 24. خصني نحسب القيمة ديالها اللي راه انت قبيله عليها ما نطولش فيها. هنا ناقص مع ناقص مشات، يعني عندي 2 أس 4 في المقام ياك. هنا ناقص 5 على 2 عندي 2 أس 4 في 24. القيمة اللي كتعطيني هي 384. في المقام عندي 384. في البسط هنا 3 في ناقص 5 هي ناقص 15 صافي، هي ناقص 15. إذا هنا ناقص 15 على 384 في أس 4. ناقص 15 على 384 في أس 4 بلس بتيتو ديال في أس 4. إذا هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال جذر 1 زائد أي. دابا خصني نحسب هاد أي كاري أي أس 3 أي أس 4 على حساب داك أي. وشنو عندي أنا؟ لاحظ معايا هنا بلي أي حنا شنو عندنا دابا؟ ولات الفونكسيون اف دو إكس ديال جذر ديال اش؟ د 1 زائد اش ديفلوبمون ليميتي ديال إكس بود إكس كوسينيس إكس. شنو هو؟ هو 1 زائد إكس زائد 1 على 2 إكس أو كاري ناقص إكس أس 3 على 3 ناقص 11 على 24 إكس أس 4 وهنا بلس بسيطو ديال إكس أس 4 مزيان زائد بسيطو ديال إكس أس 4. لاحظ معايا هنا 1 زائد 1 شحال هو 2. ولكن أنا هنا كنعرف ديفلوبمون ليميت ديال اش؟ ديال جذر 1 زائد أي. ها هي ماشي جذر 2 زائد أي. إذا هنا خصني نعمل بجوج، يعني اف دو إكس إلا عملتي بجوج من داخل فراه جذر 2 غتخرج حيت كاين الجذر. هنا مضروبة في الجذر ديال اش. هنا عملتي بجوج شنو بقات 1. هنا عملتي بجوج غتبقى 1 على 2 يعني غتقسم على 2. هنا عملتي بجوج غتقسم على 2 يعني هي إكس أو كاري غتقسم على 2 هنا في إكس. هنا غتقسم على 2 1 على 2 على 2 اللي هي 1 على 4. وهنا ناقص إكس أس 3 على 3 مضروبة في 2 اللي هي إكس أس 3 على 6. وهنا ناقص 11 على 24 في 2 اللي هي 48 إكس أس 4. وهنا زائد بتيتو د إكس أس 4 على 2 راه هي بتيتو ديال إكس أس 4. صافي، غير باش تبان لي هنا داك جذر 1 زائد أي. دابا يكفي أنني نطبق على هذه العلاقة، يعني هنا أي ديالي اش غادي تكون؟ هاد أي اللي كاينه هنا باش غنبدلها بهاد أي هادي. هنا عندي 1 زائد أي حيت أن أي راه هي هاد الفونكسيون هادي هي أي. إذا دابا خصني نحسب أي أو كاري أي أس 3 و أي أس 4. إذا لا بغيت أي أو كاري شنو هي هادي مضروبة في نفسها ياك، يعني هي هاد إكس على 2 زائد إكس كاري على 4 ناقص إكس أس 3 على 6 ناقص 11 على 48 إكس أس 4 مضروبة في نفسها في تيتو إكس أس 4 حتى الأخير ونزيدو. هنا إكس على 2 زائد إكس كاري على 4 وهنا ناقص إكس 3 على 6 وهنا ناقص 11 على 48 إكس أس 4. مزيان. دابا نبدا الضرب. إكس على 2 في إكس على 2 شحال هي إكس أو كاري على 4. إكس على 2 في إكس أو كاري على 4 شحال هي إكس أس 3 على 8. إكس على 2 مضروبة في إكس أس 3 على 6 شحال هي إكس أس 4 على إيش؟ على 12. وهنا إكس على 2 مضروبة
في ناقص 11 على 48 اكس اس 4، يعني اكس اس 4 هي اكس اس 5، هذيك كتدخل في بتيتوط اكس اس 4. ندوزو لهاد الثاني، اكس او كاري على 4 مضروبه في اكس على 2، شحال هي اكس اس 3 على 8. هنا اكس او كاري على 4 مضروبه في اكس او كاري على 4، شحال هي اكس اس 4 على 16. مزيان. وبالنسبه لهنا اكس او كاري على 4 مضروبه، ما علينا، اكس او كاري في اكس اس 3 اكس اس 5 فاتت اكس اس 4 كتدخل في بتيتوط اكس اس 4، اكس او كاري في اكس اس 4 اكس اس 6 كتدخل في بتيتوط ديال اكس اس 4 حيت فاتت اس 4. ندوزو لهادي، هنا ناقص اكس اس 3 على 6 مضروبه في اكس على 2، شحال هي ناقص اكس اس 4 على 12. صافي، حيت اكس اس 3 في اكس هي اكس اس 4، وناقص 1 على 6 في 1 على 2 راه هي ناقص 1 على 12. هنا اكس اس 3 في اكس كاري اكس اس 5 فاتت، اكس اس 3 في اكس اس 3 اكس اس 6 فاتت، اكس اس 3 في اكس اس 4 اكس اس 7 فاتت. ندوزو لهادي اخر وحده، ناقص 11 على 48 اكس اس 4، ما علينا، نسى العدد، اكس اس 4 في اكس، اكس اس 5 فاتت، اكس اس 4 في اكس كاري اكس اس 6 فاتت، اكس اس 4 في اكس اس 3 اكس اس 7 فاتت، اكس اس 4 في اكس اس 4 هي اكس اس 8 وفاتت. مزيان، اذا هذه هي اي او كاري. هنا لاحظ معايا عندي اكس اس 4 على 12 مع ناقص اكس اس 4 على 12 مشات. مزيان، هنا عندي اكس اس 3 على 8 زائد اكس اس 3 على 8، يعني هنا عندي هاد اكس او كاري مقسومه على ياش على 4، وهنا اكس اس 3 على 8 زائد اكس اس 3 على 8، شحال هي 2 اكس اس 3 على 8 اللي هي اكس اس 3 على 4. وهنا زائد اكس اس 4 على 16. فهذه شنو هي؟ هذه هي اي او كاري. صافي، اذا هنايا خصني نكتبها في شي بلاصه اي او كاري، ونكتب اي اصلا وعاد نفكر في اي او كاري، غادي نلقى مشكل. المهم انا غادي نمسح هذه وغنمسح حتى هذه باش نلقى البلاصه فين نكتب هاد اي او كاري، باش في الاخير عاوتاني نمسح لتحت. اذا بالنسبه لاي او كاري شنو هي؟ راه هي اكس كاري على 4 زائد اكس 3 على 4 زائد اكس 4 على 16. مزيان. بالنسبه لاي شنو هي اي؟ اي راه هي اكس على 2 زائد اكس كاري على 4 ناقص اكس 3 على 6، وهنا ناقص 11 على 48 اش اكس اس 4. اذا هذه هي اي. اجي نقلبو دابا على اي اس 3. اذا حتى هذه راه ممكن نمسحها. انا في الاخير غادي نجي نعوض هاد اي بالقيم اللي عطينا هنا، وغنلقاو الديفلوبمون ليميتي ديال اف دو اكس. اذا بالنسبه بالنسبه ل اي اس 3 هي اي فوا اي او كاري، اي اس 3 هي اي فوا او كاري. شنو هي اي؟ هي هذه، هي اكس على 2 زائد اكس او كاري على 4 ناقص اكس اس 3 على 6 ناقص 11 على 48 اكس اس 4. هذه كامل فاش مضروبه في اي او كاري. اي او كاري هي اكس او كاري على 4 زائد اكس اس 3 على 4 زائد اكس اس 4 على 16. صافي. اذا اي اس 3 شنو هي؟ هنا غادي نشر اكس على 2 في اكس او كاري على 4 شحال هي؟ اكس اس 3 على 8. اكس على 2 في اكس اس 3 على 4 شحال هي؟ اكس اس 4 على 8. صافي، هي اكس اس 4 على 8. وبالنسبه لاكس على 2 في اكس اس 3 على 4 اكس اس 5، يعني اكس حيت هنا ضربنا في اكس اس 3، المهم اكس في اكس اس 4 هي اكس اس 5 فاتت. ندوز للثاني، اكس او كاري على 4 في اكس او كاري على 4 شحال هي؟ هي اكس او كاري هي اكس اس 4 على 16 ياك. وهنا الا زدنا ف اكس او كاري على 4 مضروبه في اكس اس 3 على 4، اكس او كاري في اكس اس 3 اكس اس 5 فاتت اس 4، اكس او كاري في اكس اس 4 هي اكس اس 6 فاتت اس 4، يعني دخلت في البتيتو ديال اكس اس 4. اذا هذه هي
إي أس 3. إذا نكتبها هنا، شنو هي إي أس 3؟ راه هي إكس أس 3 على 8 زائد إكس أس 4 على 8، وهنا زائد إكس أس 4 على 16. غنحسبو 1 على 8 زائد 1 على 16. القيمة العددية هي 3 على 16، يعني هنا زائد 3 على 16، هنا ضرب جوج صافي هي 3 على 16 إكس أس 4 صافي زائد 3 على 16 إكس أس 4. دابا نجي نجبدو إي أس 4. بالنسبة لإي أس 4، شنو هي إي أس 4؟ راه هي إي مضروبة في إي أس 3. غنبدا بإي أس 3 دابا. شنو هي إي أس 3؟ راه هي إكس أس 3 على 8 زائد 3 على 16 إكس أس 4. وبالنسبة لإي راه هي إكس على 2 زائد إكس كاري على 4 ناقص إكس أس 3 على 6 ناقص 11 على 48 إكس أس 4. إذا هنا إي أس 4 نكتبها هنا لتحت باش نعوضها من بعد. لاحظ معايا إكس أس 3 على 8 في إكس على 2 شحال هي إكس أس 4 على 16. هنا لاحظ معايا إكس أس 3 في إكس كاري فيها أس 4 حتى هي أس 5. إكس أس 3 في إكس أس 3 إكس أس 6 فيها أس 4. إكس أس 3 في إكس أس 4 إكس أس 7 فيها أس 4. صافي يعني هادوك ما نكتبهمش. إكس أس 4 ضربتيها في إكس هي إكس أس 5 فاتت. إكس أس 4 في إكس كاري فاتت أس 4. إكس أس 4 في إكس أس 3 فاتت أس 4. إكس أس 4 في إكس أس 4 فاتت أس 4. يعني هذه هي إي أس 4. يعني دابا إلا بغيت ديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون إف دو إكس غنجي ندير غنجي نعوض في إي و إي أو كاري و أس 3 و إي أس 4. يعني بالنسبة للديفلوبمون ليميتي ديال الفونكسيون إف دو إكس هي جذر 1 زائد إكس بو إكس كوسينوس إكس. شنو هي إف؟ راه هي 1 وسين هنا خصني نتذكر شنو كانت عندي اف. راه خرجت واحد الجذر، هنا كان واحد الجذر 2 الا عقلتي في اف. يعني هذه كامله الا بغيت اف خصني نضرب في جذر 2. راه كنت خرجت واحد جذر 2 الا عقلتي معايا ما تنساش. يعني هنا عامل بجذر 2 وعاد عوض. هنا 1 زائد اش 1 على 2 في اي. اي هي هذه ضرب في 1 على 2. 1 على 2 في اكس على 2 هي اكس على 4. 1 على 2 في إكس كاري على 4 هي إكس كاري على 8. 1 على 2 في ناقص 1 على 6 إكس أس 3 شحال هي؟ هي ناقص 1 على 12 إكس أس 3. 1 على 2 في ناقص 11 على 48 48 في 2 غادي تعطينا 96. يعني ناقص 1 على 2 في 11 على 48 هي ناقص 11 على 96 اش إكس أس 4. هادي لا عوضت 1 على 2 إي. دابا جي نعوض ناقص 1 على 8 إي أو كاري. يعني هاد إي أو كاري هادي ضربها في ناقص 1 على 8. هنا ناقص 1 على 8 في 1 على 4. 4 في 8 32. يعني هي ناقص 1 على 32 مضروبة في إكس أو كاري. صافي. وناقص 1 على 8 في إكس أس 3 على 4 هي ناقص 1 على 32 إكس أس 3. وناقص 1 على فين هي؟ حيت هنا ناقص 1 على 8 وناقص 1 على 8 إكس أس 4 على 16 هي خصني نضرب داك 8 في 16 16 كتعطيني 128. يعني هي ناقص إكس أس 4 على 128. ندوزو دابا لداكشي اللي فيه أس 3. يعني هنا عندنا 1 على 16 إي أس 3. مزيان. يعني 1 على 16 في أس 3 يعني 1 على 16 في إكس أس 3 على 8. هنا زائد هنا قوسين 1 على 16 في 1 على 8 يعني 8 في 16 هي 128. يعني إكس أس 3 على 128. وهنا 1 على 16 في
3 على 16. 16 في 16 شحال؟ 16 أو كاري 256. يعني هنا زائد 3 على 256 إكس أس 4. وبالنسبة لهنا عندي ناقص 15 على 384 إي أس 4. شنو كتعطيني هنا؟ غنضرب إي أس 4 فاش؟ في ناقص 15 على 384. ها إي أس 4 اللي هي 1 على 16. يعني عندي ناقص 15 ها هي. غنضرب هاد 384 فاش؟ فهاد 16 اللي كاينه في المقام. 384 في 16 القيمة العددية هي 6144. هادشي شنو؟ إكس أس 4. وهنا بلوس بتيطو ديالاش ديال إكس أس 4. هنا راه متنساش عامل حيت راه مازال عندي برا جذر جوج. يعني بالنسبة للفونكسيون اف دو إكس شنو هي؟ هي جذر جوج عامل داكشي اللي فيه واحد، يعني غير واحد. ها هو عندي غير واحد. داكشي اللي فيه إكس عندي غير هاد إكس على 4. داكشي اللي فيه إكس كاري عندي هادي إكس كاري زيد صافي. عندي غير هاد الجوج. يعني 1 على 8 ناقص 1 على 32. 1 على 8 ناقص 1 على 32 اللي هي 3 على 32. يعني هنا زائد 3 على 32 إكس أو كاري. داكشي اللي فيه أس 3 عندي هنا أس 3، عندي هنا أس 3، عندي هنا أس 3. إذا غنحسب عندي ناقص 1 على 12 ياك، ناقص 1 على 12. عندي ناقص 1 على 32 نضربو في إكس أس 3. يعني نحسب هاد الكسور. وعندي زائد 1 على 128. القيمة العددية ناقص 1 على 41 على 384. ناقص 41 على 304. وركزوا مع الآلة الحاسبة ديال 384 اش إكس أس 3 حيت إلا فلتي شي عدد مشى ليك بزاف ديال الأشياء. هنا عندي اللي فيها أس 4 زيد أس 4. إذا غادي نحسبهم حتى هما. أس 4 هنا فاش مضروبة في ناقص 11 على 96. ناقص 11 على 96. هنا أس 4 فاش مضروبة في ناقص 1 على 128. يعني زائد ناقص 1 على 128. وهنا أس 4 فاش مضروبة في ناقص 15 على 6114. القيمة العددية هنا جابت لي مشكل. غادي نحاول نحسب هادو بجوج بعدا. كعطيني ناقص 47 على 384 ناقص 47 على 384. هنا نقص منها 15 على 6114 كتعطيني القيمة منفصلة. زين نحاول معاها نخرجها بيدي. إذا حاولتي معاها بيدك غادي تعطيك هي ناقص، يعني توحيد المقامات وداكشي غتعطيك داكشي اللي مضروب في إكس أس 4 هي ناقص 189 على 2048. صافي هذه هي القيمة اللي غادي تعطيك. وهنا زائد بتيطو ديال إكس أس 4. متنساش بلي معمل بجذر جوج برا. بغيتي تنشرا ما بغيتيش تنشرا راه هذا هو الديفلوبمون ليميتي ديال جذر واحد زائد ليكسبونونسيال ديال إكس كوسينوس إكس وفوازيناج زيرو ألوغ ان يساوي 4. ها هي بتيطو ديال إكس أس 4. إذا هكا كنكون سالينا هاد التمرين هذا. نشوفكم الحصة المقبلة إن شاء الله مع التمرين رقم 9.